عمي. لا اله الا الله. جاك المطر، جاك المطر ان شاء الله. بالعباس راح الرجال، طارت الدنيا، طارت، راح الخيم. يا رب سترك يا كريم، يا رب سترك يا كريم، يا الله سترك. أمطرت ولله الحمد، الحمد لله. هيا شوفوا مين هذا اللي يتوضا الحين؟ فين؟ والله ما نقدر نتوضا. ما شاء الله ما شاء الله. سقيا رحمة لا سقيا عذاب، سقيا رحمة لا سقيا عذاب.